السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة معلم المنازل. اليوم غنشارك معكم يعني السعر اللي كيخدموا فيه المعلمية هنايا في سكن اقتصادي الياجور. غنبداو بالعنوان هو الياجور هو الاول ان شاء الله، وغنذكر كاع جميع الاسعار ان شاء الله في الفيديو. كما كتشوفوا فيه جوج بيوتا، كوزينه وصالون وحمام. يعني المعلم اللي كيبنيها كيبني غير الياجور، كيبنيها ب 32000، كيفصلها كاملة، كيطراسيو ليه وكيفصلها كاملة ب 32000، واللي كيحرشها تقريبا 26000 اللي كيدير المرطوب. بصح جوج معلميه في يومين كيكملوها، ولا يومين ونص على حسب في المرطوب. بصح البني كاين اللي كيضرب حتى 3 ايام 4 ايام. الزليج كيشد ب 1500 درهم بصح بلا سلعه. هاد الاسعار هادي كنقول لك بلا سلعه، بصح مول الزليج كيشد المقاول 1500 درهم وكيعطيها للعطاشه، يعطيها ليهم ب 200 درهم فورما و 200 الزليج. هذا مول الماستيك 50 درهم. الحمامات تقريبا تما 200 درهم او 250 درهم. وكيطلع السلعة هو الراس، السلعة على حسب الشركة. نتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم، ما تنسوش تابوناو معنا ان شاء الله، غنبقاو نذكروا معكم بعض المواضيع في هذه القناة.